أوعدك إني هعيش العيشة اللي انتي معشتيهاش، وأوعدك إني هشوف الدنيا اللي انتي ما شفتيهاش، وأوعدك برضو إني أكيد هحقق لك حلمك اللي انتي محققتيهوش. ادهم، انا ماليش دعوه بابويا ولا بابوك، انا ليا دعوه بنفسي. انا حاسه ان انا عايشه في سجن عمال يضيق عليا من بعد امي الله يرحمها. انا لو فضلت قاعده اكتر من كده هنا حاسه ان انا هحصلها. لا بس يا دليده ما تقوليش كده، بعد الشر عنك. انت لازم فعلا تمشوا من هنا يا ادهم، لازم تروحوا مكان تاني تتجوزوا فيه، تبعدوا بقى عن هنا، مكان تكونوا فيه لوحدكم مع بعض. لو فضلتوا هنا اكتر من كده حبكم ده هيضيع على فكره. ستي انا معاكي في كل اللي انت بتقوليه ده على فكره، بس الموضوع مش سهل كده. انا لو مشيت كده ابوك يموت فيها. وانا لو فضلت قاعده في البيت ده هموت فيها، والله العظيم هموت فيها. بس ما تقوليش كده. يا ترى يا أدهم هتوفي بوعدك ليا ولا لأ؟ يا ترى هتقف قدام الدنيا دي عشاني زي ما طول عمرك بتقولي، ولا مش هتقدر؟ يا ترى حبك ليا أقوى من كل الظروف اللي حوالينا، ولا الظروف هتغلبك؟ أنا خايفة قوي، خايفة ما تكونش عارف إنك آخر حيطة في الدنيا دي ممكن أتسند عليها. يا رب طمن قلبي يا رب.